السلام عليكم لي زامي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم كلشي مزيانه. الا كنتو عاد انضميتوا للقناه ديالي ما تنساوش تخليو ليا لايك وسبسكرايب في القناه باش تنضموا للعائله ديالنا، تزيد تكبر تولي كبيره. الموضوع ديال هذا الفيديو هذا هو على تخطيط لشهر رمضان، الشهر المبارك، وبهذا كنقدم لكم يعني التهاني ديال هذا الشهر هذا. نتمنى يدخل عليكم بالصحه والسلامه ان شاء الله، وطول العمر، وترفع علينا هذا الوباء ونرجعوا لحياتنا الطبيعيه ان شاء الله. كما كنعرفوا كل واحد فينا كيكون عنده اهداف في حياته، يعني بلا شهر رمضان. وكاين اللي يلاه كيبدا يدير الاهداف ديالو، يعني شنو بغى يكون، شنو الحاجات اللي غيتعلم، كيفاش غيبدل راسو، بزاف الحوايج، بزاف كيما يتقال في التخطيط متعلق بالروحانيات. الجانب الروحاني يعني فيه بزاف ما يدار وبزاف ما يتقال وبزاف الاهداف. بالنسبه لي انا اول حاجه الصيام والقيام، ضروري الصيام نصومو. هذا الشيء كلشي الناس المسلمين كيديروه. ولكن القيام، شنو هو القيام؟ يعني ماشي تصوم وتبقى ناعس نهار كامل، خاصك تصوم وما تنعش، خاصك تصلي صلاه في وقتها. من الاهداف ديالي اني نصلي صلاه في وقتها. هذه اول حاجه، صلاه في وقتها. حيت انا يا ربي تسمح لي شخصيا في رمضان نقدر نبات بلا سحور ونعس حتى الصباح، فنسبح في السحور على جال النعاس. قررت هذا الشهر ان شاء الله اني نصلي الصلاه في وقتها، يعني كل صلاه في وقتها. تاني حاجه هي نحفظ سوره الكهف ان شاء الله، نحفظ سوره الكهف. وثالث حاجه ختم القران لمره واحده. كاين الناس بزاف اللي كيختموه من 2 المرات ل3 المرات 4 المرات، كاينين كيختموا حتى 4 المرات في الشهر، ولكن انا ماشي من هذوك الناس. انا كنختمو مره واحده، حيت كنختمو بتأني، يعني كان الكلمات ديال الايات وكل كلمه يعني ما فهمتهاش كنمشي نشرحها. كاين التفسير، كاينين ديزابليكاسيون كيشرحوا، كاين الكتاب ديال تفسير القران. ونكثروا من الاستغفار، يعني نستغفروا بزاف، نصليو على الرسول صلى الله عليه وسلم بزاف، نذكروا الله بزاف. يعني كما انا كتشوفوا دايره هنايا كاتبه بحال هاد لي ستيكرز هادو، هذه غتبقى حتى لفان رمضان، كاتبه رمضان كريم، ودايره واحد النجيمه وواحد الهلال هنايا. وهاد لافاس هذا كاتبه دايره واحد الوريقات بحال هادو تقريبا هكا، بحال هادو كتبه فيهم يعني الادعيه، الاذكار اللي خصني نقول، الاستغفار. يعني فيما نشوف شي بلاصه كتجلسوا فيها بزاف ولا كتشوفوا، يعني تقدروا يعني فاس معكم تقدروا تشوفوها، تكتبوا فيها داكشي اللي ما بغيتوش تنساو عليه، وداكشي اللي خصكم تقولوا بحال الاذكار، الاستغفار الى غير ذلك. صراحه هذه القضيه نفعتني بزاف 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 وكتعجبني بزاف وكنصحكم بها. حتى الحوايج اللي بغيتو ديروا ما تنساوهمش تقدروا تكتبوهم هنا قبل ما تنسوا، ما تلفقوهم فاش تفيقوا، يعني غتسيتيو كل حاجه من حاجه بغيتو تبداو بالنفس وتطويرها. ديما انا كنهضر لكم على تطوير الذات وتطوير النفس، ما عمرنا نساوه. صراحه انا الاهداف ديالي في رمضان ما بدلتش فيهم بزاف، واحد التغيير يعني غير زدت عليهم شويه على قدر الطاقه ديالي وصافي، داكشي اللي نقدر ندير. هاد يعني العنايه بالذات وتطويرها داخل فيها العمل، لان العمل عباده. الا كان شي واحد كيخدم يدير هذيك الخدمه ديالو باتقان وهذا وبحب، ويحاول يعني يزيد من شي حاجه، يزيد شي حاجه يحسنها للافضل، يتعلم شي حوايج جداد. البنات العنايه بالبشره ديالك، الجسم ديالك، عاوتاني شي حاجه ما كتعرفيهاش. بحال انا كيعجبني دائما شخصيا نطور راسي ونتعلم حوايج جداد. لهذا اني شحال هادي كنتعلم، يعني عندي الانجليش ديالي ضعيفه بزاف، الماده الانجليزيه ضعيفه، ولكن شويه بشويه كنحيي صاحبتي مريم من هاد لا فيديو هادي اللي علمتني بزاف ديال الحوايج في الانجليزيه. هي تبارك الله ما شاء الله عندها مع هاد اللغه، انا عندي ضعيفه، يعني انا ما كنحشمش الا كنسولها اي حاجه، كنسكرينها نصيفط ليها شرحي لي هادي، بغيت هادي وريني. كنت كنعرف نقول غير هاي هلو صافي، ما كنتش كنعرف بزاف. دابا نقدر نعرف راسي، نقدر يهضر شي واحد بلونجلي نقدر نفهمه، ولكن تجيني صعيب باش نرد عليه اكزاكتومون، يعني صحيح ولكن غير رد عليه. يعني وليت كنتعلم، وليت كنتصنت لي البودكاست بزاف، يعني كيفاش يقولوا لها
صوتيات يعني بحال كلمات كتسمعهم. يعني انا كنتصنت بدل ما نصنت الموسيقى كنتصنت لي بودكاست زوينين. يعني كاينين اللي عنده نقص في الماده الفرنسيه، اي لغه بغيتي كاينه سير يوتيوب. وبالنسبه للغات ابار يوتيوب ولا لي فورماسيون اللي بغا يدير شي فورماسيون، دابا راه بزاف ديال لي سيت كيديروا لي فورماسيون يعني بالخلاص كتخلص وكتقرا اللغه ديالك اللي بغيتي، ولا يعني اي مجال بغيتي تقراه، يعني جيستيون اي حاجه ايكونومي اللي بغيتي كاين لي فورماسيون ديالهم. ان شاء الله الا باش نهضر لكم على شي ندير لكم فيديو خاص به. وكاين عاوتاني يعني مجانا، انا كنفضل نجرب هذوك لي فورماسيون حسن مجانا كتعلمي. وكاين والله العظيم الا هذيك لورن ويد اسماء زوينه، دخلوا عندها وغتستافدوا. عندها جوج قنوات، وحده ديال الاسبانيه وحده ديال الانجليزيه، وكنصحكم عاوتاني زاميريكان انجليش. وكاين واحد هنا قبل ما ننسى كونفرسيشن انجلي فاسيل، كاين لورن انجليش كونفرسيشن. هادو صراحه زوينين نضحكون بهم. كيتهم هنا باش ما ننساهم، باش نقولهم لكم صراحه زوينين. كيعلموا اللغه، يعني اي لغه بغيتو هادو كنتعلم منهم مصدر ديال اللغه. وحاجه اخرى هي نركزوا على شنو كيخرج اللسان ديالنا، حيت ماشي غير في هذا الشهر المبارك الله يسمح لينا بلا رمضان كنقدروا نقولوا شي كلام اللي خصنا ما نقولوش. ابسط حاجه هي انه تعيط لشي واحد بسميه لقب ماشيش ديالو، راه ماشيش مزيان. بزاف الحوايج. وكاين عتاني واحد الناس اللي بغيت نهضر عليهم خاصه في هذه النقطه هذه، هما دوك الناس اللي كيشوفوا شي واحد يلاه بغى يصلي ولا بغى يدير شي خطوه، ولا شي بنت بغات دير الزيت في راسها ويقول لها انت يلاه بان لك هذا الشيء، يلاه قول خيرا او اصمت، حيت ما عرفناش شكون الاعمال ديالو وصلات وشكون الاعمال ديالو ما وصلاتش. تقدر انت كتصلي من 10 سنين ولا كتصلي من 10 سنين والاعمال ديالك ما مقبولاش، بالمقارنه مع واحد بدات كتصلي البارح، ولا واحد كيصلي البارح، ولا واحد عفى عليه الله من شي حاجه كان كيديرها وبغى يحسن علاقته مع سيدي ربي. ماشي انت اللي كيحك، ماشي انت ولا انت اللي كتحكموا. هاد القضيه كضرني فاسي، حيت كنشوف بزاف الناس كيقول لك اوا كيقولوا لي حتى كتحطموه، كيقول لكم انا راه غنبداك تشوفو كيصلي، ايوا زعما الصلاه يلا بانت لك صلاه. قل خيرا او كنكونوا سالينا الفيديو ديال اليوم. الا عجبكم ما تنساوش تخليو ليا لايك وسبسكرايب في القناه للمزيد من الفيديوهات، وقولوا لي شنو لي فيديو اللي بغيتو تشوفوا. صراحه ما عرفتش، نقدر ندير دي تشالنج، دي غوسيت فاسيل، يعني وصفات يكونوا ساهلين، ما عرفتش. المهم جيسكا مانتونو ما عرفتش شنو ندير. قولي لي كي كتعاوجي. المهم تنساو تخلي ليا سبسكرايب ولايك، وغنخليكم الانستغرام ديالي، تابوناو عندي في الانستغرام.